بس قبل ما الدكتور تبقى معانا، انا عايزه اعرف منك انت ايه خططك الكاميله للسنه الجديده؟ ايه الحاجات اللي بتتمنيها؟ قبل ما اقول خطط يا هندي، انت قلتي حاجه مهمه قوي. احنا دلوقتي بقى منتشر قوي على السوشيال ميديا فكره ايه؟ اللي يسال اسال عليه، واللي ما يسالش ما عبروش. بقى في كده تحسي فيه نديه وعنف. يا جماعه هي الحياه اصلا ابسط من كده. يعني انا فعلا لو حد وحشني واقدر اعمل حاجه، ليه ما اعملهاش؟ يعني ابتدي انا الخطوه من عندي، هو هيرجع يعملها. بالنسبه لنا استعدادي للسنه الجديده، انا قبل ما بستعد بحب اقف مع نفسي واقفه كده، علشان مش بس اشوف ايه اللي ما عملتوش، لا عشان اكافئ نفسي على اللي عملته. صح، ده مهم. ببقى عايزه اقف ابص كده اقول والله يا اميره برافو، انت عملتي 1 2 3 4، انت انجزتي، لان ده هيديني اصلا امل ودفعه ان انا بقدر احقق وبقدر انجز. فابتدي احط بقى خطط الجديده. صح. دايما بحب احط حاجات صغيره علشان اقدر اعملها، عشان يعني توصلي للكبيره. بالزبط. احط هدف صغير، هدفين صغيرين. بحب طبعا احط خطط للعيله، العيله والعيال. انت عشان ام برضو، عشان ام، خططك بتبقى مختلفه. يعني خططي ما بتبقاش ليا بس، بتبقى ليا وللولاد وللبيت فلا خططي دي كبيره، دي بنقعد نحضر لها قبلها بشهر.